Hello guys، welcome back to my channel. طبعا اليوم راح اسوي وياكم unboxing لل award مالتي لان وصلت فوق ال100,000 متابع. طبعا thank you الكل اللي مسوي subscribe. هسه لازم اروح لل mail اجيب ال box مالتي وافتحه وياكم. طبعا I'm so excited. هنا أنا شوية ظلمه لان صار له يومين من واصل واني دا اريد اسوي له unboxing وياكم، فهي وصلت لل mail box. خلي احطكم هنا. طبعا لازم ادخل الكود واطلع ال mail مالتي. لا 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 لا. I'm so excited. نروح للبيت. I'm so excited. شكله كلش حلو. يا الله ال box كلش حلو، بقى ال box ايش قد حلو. بس لا احد يشوفني يقول هاش بيها ليش كلش فرحانة، بس يعني كمان. طبعا تعبت لان كلش متحمسة وبس اريد افتحها، وانا دا اركض ودا اصعد درج. دقيقة جابتني ضعني يلا. ما علي قاعد يتفرج علي لان هو كان ينتظرني افتحها. Say hi علي. Hey guys. We're excited. تعالي قرب. Okay guys، هيجي كلش زين. المهم دا قصة هيجي. من هنا. بعد من هنا. من مغسل؟ واحد كلش يحب شغله. Oh my gosh. طبعا انا صاير كل شوي انتظر هاللحظة. يعني شو صدق award، يعني صدق هاي المتعة. Guys والله thank you كل احد اللي مسوي لي subscribe. ترى يا طائي. صدق؟ Yeah. Guys wow. يعني هذول العالم اللي ما يبقون. حاطش فيديو لا. You. كلها خير. Guys تشوفون؟ والله كلش حلو. كلش حلو كلش حلو. شوف ثقيل بي ثقل؟ شوي بي ثقل اي لان اكو مراية، يعني مو فد شيء خفيف بي ثقل. والله مراية. تقدر تعلقه منه ومنه. Nice. يلا طيب غرفتي. لا انا اريد احطه بال hall حتى احد يدخل البيت يعرف انه اني اسوي يوتيوب، يعني بصراحة انا مو امشي واقول للعالم ايه اسوي يوتيوب، اللي يعرف يعرف. ها؟ تحطيه هناك؟ علي دا ياخذ صوره. Flexing. بصراحة guys انا كلش كنت اريد افتحه وياكم لانه صدق thank you. والله I'm so happy. Taking you to my room. هذا الحائط عندي فارغ ما بي اي شيء. راح احطه هنا. أنا هناك انام، فاول ما افتح عيني يجي يباوع. والله it's motivation. شنو ترى يعني من واحد يعطيكم يعني هديه لانه وصلتوا لفد شيء يعني مرحلة من حياتكم، والله احس كل مثل الهدية يعني. اوي بالضبط شهادة علي يقول بالضبط هذا قصدي انه فد شيء شهادة، يعني انا اعلق شهادات اليوتيوب. تعبت من الحماس. شريد اريد اشوف هذولي عندي مثل ال pins لازم استخدمهم، ما ادري اذا راح تتحملهم لو لا. باعوا هذا قصدي على هذولي ال pins شفافات استخدمهم حتى ما اضرب شاكوش بالحائط. ويمكن اثنين، كل اثنين بمكان. اصور اثنين زين وغير يدخل هيك. دا اقيس على العنوان، ما عندي مسطرة فلازم اقيس هيك طبعا. جماله ولا عيونه ولا. Wow هيجي صار. و that's it guys، مثل ما شفتوا حبيت افتحه وياكم واشوف لكم ال 100,000 subscriber award اللي هو شو يسموه جائزة ال100,000 subscriber. وطبعا حبيت افتحه وياكم لان thank you لكل شخص مسوي subscribe، واللي بعده مسوي subscribe لا تنسون تسوون subscribe جوا. واذا حبيت هذا الفيديو واني احبكم كلش. هوايه، واشوفكم على مرة الجايه. Today is so special, okay?